شاء الله زينين. اليوم راح اسوي لكم فيديو ان شاء الله يعجبكم. اليوم مثل ما تعرفون انت مثل ما تنزل ماينكرافت كرافت مان، هاي كرافت مان طبق الاصل ماينكرافت. المهم هي ماينكرافت، طبعا انا جاي اشركم عليها. ها هي اللي راح اسوي بيها الشرح. طبعا انت اول ما تفوت راح ما عندك بيوت، وهاي يعني انت ما تعرف تبني او تعرف تبني بس طويلة يعني تبني قريتك. طبعا اليوم راح ادخل عندكم قرية حلوة بس بضغط الزر، تابعوا ويانا. المهم راح نفوت على كرافت مان، مثل ما تشوفون جاي اشركم، تضغطون. طبعا شباب طلعت لكم هاي الواجهة، مثل ما تشوفون تضغطون هذا الزر اللي جاي اشركم اياه بالسهم او بالاصبع، تضغطون. طبعا شباب طلعتكم هاي الواجهة، تضغطون على هاي جاي اشركم عليها، وتضغطون على هاي مثل ما تشوفون طلعت لكم هاي الواجهة. تضغطون على seed هاي مثل ما تشوفون، هنا تضيفون كود، هذا الكود 1388582293. هذا الكود مثل ما تشوفون، هذا الكود راح يطلع لكم بيوت. راح اجيب لكم اكواد ثانية ان شاء الله تشوفونها في الفيديوهات الجاية، بس المهم على مود الشرح اضغطون هاي مثل ما تشوفون جاي يدخل. شو شباب تروحون لي قدام راح تشوفون بيوت مثل ما ظهرت لكم هاي القرية. طبعا شباب انت مبتدئ وما عندك بيوت، اكتب هذا الكود راح يطلع لك بيوت. عندكم هاي بيوت وغاد هم بيوت. طبعا شباب بس هاي القرية يطلع لكم هاي القرية. التجربة ناجحة وإن شاء الله تعجبكم. هذا الكود انتم انقلوه من الفيديو أو راح انزله بالتعليقات وانتم انسخوه كيفكم عاد. إن شاء الله راح همين أجيب أكواد ثانية وتتعلمون منهن. طبعا أكواد جديدة وأحلى وأحلى وأحلى. يلا باي. طبعا ما راح أنزل فيديوهات لأن جن امتحانات الوزارية. يلا بيس.